السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ إن شاء الله تكونوا بخير وفي أحسن حال يا رب دايما. آه، دوت أوردر. طلب مني فراخ بلدي وفراخ سيسو. طبعا النهاردة إيه، صحيت الصبح بدري كده. خلصت الأوردر الحمد لله. ست فراخ سيسو وست فراخ بلدي. أوزانهم كويسة ما شاء الله. ابتديت فيهم النهاردة الصبح. وزنتهم ونضفناهم وخلصت الاوردر الحمد لله على خير. هنبتدي ايه، نكيسه كده مع بعض ونشوف الاوزان وشكل الفراخ كده بعد ما خلصت وبعد النظافه. الدوره بتاعتنا ديت اللي هي كانت عمر يوم، بطلع منها الاوردرات اهو زي ما اتكلمت معاكم وقلت لكم ان ابتديت خلاص بطلع الاوردرات بتاعتها. ده تاني اوردر مدبوح في الدورة دي. وبطلع طبعا اعمار زي ما وريتكم برضو في الفيديو اللي قبل ده. طلعت اعمار. طبعا كل بقى خلاص اللي عندي بطلعه عشان نبتدي خلاص هنزل الدورة الجديدة ان شاء الله. نشوف نبتدي نرتب الفراخ عشان ايه تنزل بس ايه لاصحابها. يعني في كده ايه، حد طالب مني فرختين بلدي. طبعا عارفة الأوزان. أنا عارفة الأوزان بتاعتهم. طالبة فرختين بلدي يكونوا كبار. ظبطت أوزانهم وكده وحسبت الحسبة بتاعتي وكده ايه ادي الفراخ البلدي ان شاء الله. الله اكبر. نبتدي ايه نكيسها ونحطها في الاكياس. دي الفرخة التانية. الحمد لله النهارده اليوم يعني لما بصحى بدري كده بخلص حشت على طول اول باول. ده اوردر دوت يبقى ايه خليه على جنب. في حد عايز ايه اوردر برضو بلدي، عايز 4. انا بحط يعني في كل كيس 2. طبعا هو قال لي ايه عايزهم وزن يعني ايه يكون صغير. هو وزنه كويس. البلد يعني صراحة وزنها برضو كويسة مش وحشة. كيلو 200 كيلو 100. طبعا ايه بنحط كده ايه كل 2 في كيس. انا طبعا ماسكة الموبايل وشغالة. العملية صعبة برضو شوية.
الفرخة التانية. الفرخة التانية كده ايه، الكيس ده برضو كامل كده ايه. يعني واحدة عندي كانت عايزة الحجم الكبير حطيتهم لها في كيس، والحجم الصغير كان عايزين اتنين في اتنين، حطيتهم في كل اتنين في كيس. طبعا كده ايه حط الساسو ايه عايزهم ايه، واحد عايز الستة كلهم. طبعا هنكيسهم له كل برضو اتنين في كيس، ونخلص كده ايه الاوردر كده يروح ايه يوصل له. والله يا جماعه انا ما بعرفش اقعد صراحه من غير شغل، ما اعرفش اقعد من غير حركه. يعني انا على فكره النهارده انا اللي ذبحت، طبعا في شباب بتيجي تساعدني وكده، بس طبعا قلت الاوردر مش محتاج، يعني هم 12 فرخه بس. ابتديت ان انا النهارده ايه طلعت نزلتهم ووزنت وكده وظبطت الدنيا وذبحتهم واشتغلت وخلصت. يعني ما كملتش يعني ساعتين 3 بالكتير، والحمد لله ايه خلص الشغل. طبعا بتاع الدليفري بيودي، والناس صراحة بتتبسط خالص من الاكل الفراخ البيتي. يعني طبعا انا عندي الفراخ البيتي، الناس اقول لكم ما بيصدقوا يعني اطلع دوره. الناس بتبقى مستنيه قبل ما بشتغل، قبل ما ببتدي الدوره، يعني يقول لي اعمل حسابنا قبل ما ابتدي الدوره. الله اكبر. الشغل صراحه في شغل البيت الناس يعني صراحه بتفضلوا كتير عن شغل بره. عارفين الحاجه دي نظيفه طبعا، ولا واخده هرمونات ولا. يا دوبك انا والله تاني الدوره دي ما خدت مني علاجات خالص. اول 6 ايام اللي وريتها لكم، اول 6 ايام ما نزلتش اي علاجات، وكنت بنزل ممكن شويه نعناع، شويه صبار. لما الاقي مثلا الجو ابتدى يحرر انزل نعناع، انزل ليمون، شويه مثلا ابتدوا يعطسوا كنت بهويلهم خالص، ما كنتش بنزل ادويه خالص. يعني لو تتابعوا الفيديوهات هتلاقوني كنت بطلعهم وكنت بهوي. كان الفرخ صراحه ما شاء الله، الفرخ بيبقى هو ده التهويه، الدواء بتاعه التهويه. ما كانش ما كنتش بقى بدي انزل علاج، لا مش كل حاجه علاج. طب ما انا ممكن انا عيني يعني هي صراحه ايه هي اللي تقرر اذا كان الفرخ عايز ايه. انا بحس صراحه الفرخ عايز ايه، يعني بحس ان الفرخ لو هو مثلا في مكان ومكتوم بحس بيه اطلع بسرعه او افتح عليه ادخل تهويه جامده عليه وكده، بس ما تكونش مباشره. انا بحس بالفرخ عايز ايه. وصراحه يعني لما انا حابه شغلي حبيبني بقدر اطلع شغل كويس والحمد لله من غير اي علاجات ومن غير ادويه. والدوره بتمشي كويسه جدا ومش متعبه الحمد لله. خلينا كده ايه اخر فرختين. انا ساعات يا جماعه بطلع بس طبعا في يعني الشباب بتيجي تشتغل معايا بطلع الدوره بتبقى 50 و70 في اليوم وممكن 100، بتوصل من العدد 100. ان انا لو اطلع ابيض بتبقى محجوزه الدوره.
يعني بطلع الدورة، كل واحد بياخد له 5 6 10. يعني بطلع دورة الأبيض بالذات ممكن 100 فرخة بنطلعها في يوم أو يومين بنشتغل فيها، وبتطلع الدورة وما شاء الله، والناس بتبقى فرحانة وحاجة نظيفة بياخدوها وبياكلوها. الحمد لله كده ايه خلصنا. معلش بقى عشان انا ايه لوحدي. بصوا بصوا كده، ادي ايه الاوردرات بتاعتنا. كده خلصت الاوردرات. هنبتدي نقفل الاكياس وكده ويسلمها بتاع الدليفري. الحمد لله. الدنيا كده ايه عندي. زي ما انتوا شفتوا كل حاجة بوريكم الدورة من أولها لآخرها لغاية ما بطلع الشغل بتاعي. يا رب كده تكونوا استفدتوا. والشغل على فكرة يا جماعة بيطلع، والناس والحركة شغالة. يعني لو اتحركنا الحمد لله السوق ربنا هيرزقنا وهنتاجر وهنطلع وهنشتغل. عايزين كده يا جماعة ايه ابتدوا اشتغلوا معايا ونطلع مع بعض شغلنا، وبإذن الله والله ربنا هيكرمنا. محدش بيتعب وربنا ما بيدوش أجر تعب، ربنا بيكرمنا. يا ريت كده ايه تعملوا الاشتراك لو انت أول مرة تدخلوا، وتعملوا لايك كده للقناة. يا ريت كده تكونوا استفدتوا من النهارده. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، واقول لكم كده ايه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.